Coucou mes chéris, coucou mes amours, j'espère que vous allez bien et vous passez une agréable journée وانتو تشوفوا في ma vidéo. اليوم نتلاقاو في فيديو جديد اللي هو عبارة عن le premier vlog dans ma chaîne. راح نبارطاجي معاكم un bon plan surtout pour les mariés اللي راهم مع الجهاز ومع التحضيرات، وراح نديرو une petite balade sur Alger. Alors les filles, pour le bon plan, كيما شفتوا في العنوان هو حانوت ولا le magasin زهير cosmétique. هذا le magasin اللي اكتشفته عندي مده واللي شريت عنده كامل ال cosmétique تاع جهازي، يعني un bon plan تاع الصح les filles، surtout اللي راهم يجهزوا et tout راح يساعدهم بزاف وراح يلقاو كامل واش يحبوا وباسعار ما كاش imbattables، des prix imbattables sincèrement ما حش تلقاهم في اماكن اخرى. وبما اننا طريقنا طويلة البنات منا نلحقوا الحانوت هدايا راح نحكي لكم شوية عليه. Alors les filles، هاد le magasin واسمو زهير cosmétique، راح نحط لكم la page ديالو هنايا، وجاي في Alger في premier mai. انا اكتشفته عندي مده وكنت شريت عنده كامل ال cosmétique تاع جهازي، وزدت وريته لبزاف عباد نعرفهم وهما تاني ساعدهم بزاف وشراو عنده ولاو des clientes عنده. انا هاد le magasin كنت شفتو في انستغرام chez une blogueuse كانت حطت عليه، دخلت la page تاعو puis رحت ليه و je fais comparer des prix مع des magasins واحد اخرين. Les filles، هاد le magasin علاش عجبني؟ surtout حنا كي رانا نجهزو et tout شغل ماذا بينا des bons plans، ماذا بينا des prix يكونوا ناقصين. هاد le magasin par exemple les trucs اللي يكونوا تحت 50,000 راح تلقاهم كامل ناقصين 2000، 3000، عندك حتى 5000، 6000، et les choses اللي يكونوا فوق 50,000 parfois ناقصين حتى 10,000، 20,000. نعطيكم exemple، par exemple la crème hydratante تاع Diadermine هذيك pH 5 ولا pH 5، هادوك partout يديروا 70,000، عند زهير cosmétique يديروا 50,000. و pas mal de choses partout يكونوا غاليين وعند هذا زهير cosmétique تلقاهم ارخص باسعار يعني رخيصة على des lieux واحد اخرين. والحاجة المليحه اللي هي كي تشرو quantité، par exemple انا كنت نشري لجهازي كيما قلت لكم، genre à chaque fois non seulement les prix هابطين par rapport ailleurs، en même temps كي تشري حاجات بزاف راح تلقاه ينقص لك، كي يجي يحسب كي يشد ال calculatrice تاعو يقعد ينقص لك ينقص لك، genre تلقاي روحك رابحه في l'affaire، rien à dire. C'est pour cette raison اللي قلت نبارطاجي معاكم هاد le bon plan هاد le magasin، car vraiment il mérite، même نتوما les futures mariées surtout vous méritez vraiment، تسحقوا un bon plan كيما هدايا اللي تشرو عنده كلش. قلت لكم باسعار ناقصه، راح تلقاو عنده pratiquement كلش، كامل les shampoings، كامل les gels douche، كامل les crèmes، كلش كلش تسحق عروسه في cosmétique. Même côté maquillage راح تلقاو عنده كامل les produits تاع Ruby Rose، كامل les produits تاع Anne Klein، كامل les produits تاع Top Face، كلش كلش راح تلقاوه عنده. Genre انا je fais pour vous surtout هاد le bon plan parce que ما عندي حتى genre ما حتى فايده، حبيت برك نبارطاجيه معاكم وكيما انا استفدت نتوما تاني تستافدوا. نخليكم مع الطريق ونتلاقاو سوا سوا كي نلحقوا للحانوت. هنا les filles رانا لحقنا ال premier mai، كما راكم تشوفوا رانا قدام الفواره باه ندخلوا الدخلة هادية تاع القواس اللي فيها ministère de la jeunesse et des sports، نكملوا معاها قباله اللي ما يعرفوش من جهة les arrêts تاع الغيستيه. Ben voilà les filles، من هنايا les arrêts تاع الغيستيه حنا نزيدو نكملو قباله. Les filles، زهير cosmétique وكاين مقابلو واحد le bazar en rose، un petit bazar حل جديد je crois، واللي حابين يسقسوا على البلاصة سوا سوا وين les taxis اللي طلعوا لصالون راهو جاي هو مقابلهم. هنا les filles on a stationné وزهور cosmétique راهو جاي سوا سوا وين درت لكم ال zoom ودرت لكم la flèche. وهنا حبيباتي رانا داخل المحل، حاولت نصور لكم شوية مش عنده هكا بالعقل. les filles الحانوت ديالو الله يبارك، يعني كاين فيه بزاف الغاشي، ما قدرت نصور كلش. صورت هاد le côté تاع وين كاين les shampoings les gels douche surtout، mais ال côté تاع الماكياج et tout ما قدرتش نصور، كان بزاف الغاشي لتما، ونجي نصور نحكم عباد في الكاميرا، alors ما قدرتش. وهنا كما راكم تشوفوا les filles كاين pratiquement كامل les gels douche، Petit Marseillais، كاين Dove، Énergie Fruits، كاين Cottage، كاين Tahiti، كاين Ushuaïa، كاين Qualiderm، كاين Fa، Palmolive. تلقاو تاني كامل les gammes les produits تاع Vivacos، تاع Vague de fraîcheur، Nivea en parlons pas، que ce soit homme ولا femme، كاين كامل les produits. كما راكم تشوفوا كاين gel douche تاع Dove، تاع Johnson. Les filles كاين aussi les shampoings sans sulfate تاع L'Oréal، تاع Qualiderm اللي قالوا لي بزاف مليح راني شريت منه. كاين تاني تاع فينوس اللي شكروه بزاف sans sulfate. وكاين aussi كاع les produits Venus، que ce soit pour la peau ولا pour les cheveux، même les mousses de douche، كاع les senteurs تاعهم كاينين عنده. هنا صورت لكم شوية les déodorants pour men. Voilà واش كاين، كاين Rexona، كاين Nivea، كاع les déodorants اللي كي existiو تاع Nivea تاع الرجال تلقاوهم هنا. Y a aussi ma griffe تاع pour homme تاني، يعني كلش كيما راكم تشوفوا. كاين les beauty blenders، les déodorants تاع femmes، كاين كلش اللي في عند زهير cosmétique. هذا هو كان ال bon plan تاع اليوم. Les filles ولا عجبكم ce genre de vidéo قولوا لي. هاد الايامات الاخرين تاع تحضيرات العرس ندير لكم كل ما نخرج ولا كل ما نروح لكاش بلاصة ندير لكم فيديو هكايا، وماذا بيا نلقى دعمكم وتشجيعكم في التعليقات. يعني اللي تحب هاد le genre تاع les vidéos ماذا بيها تقول لي وانا حنكثر لها منهم. وبالنسبة لل cosmétique اللي شريته راح ندير لكم فيديو مفصل عليه، خاطرش لو كان نوريه لكم في هذا الفيديو راح يجي بزاف طويل وممل. مليح نوريه لكم بالتفصيل، مع نمد لكم قائمة كاع الاشياء تاع ال cosmétique اللي تسحقهم العروسة خصوصا. وحنا البنات وعلى هاد المأكولات السورية الشهية نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله نكون خفيفة عليكم، تهلاو في روحتكم بزاف بزاف، ونتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله. سلام.